اخواني اخواتي، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم، قناه انفو عبدو للمهاجرين العرب في اسبانيا، واللي كنتمنى يلقاكم في احسن الاحوال. فيديو اللي غادي نتكلموا فيه على اجباريه ولا فرض التلقيح على فئه من الجاليه في احدى الدول الاوروبيه، ومنه غنتكلموا على الوضعيه الوبائيه بشكل عام وعلى الاجراءات اللي بدات كتتاخذ في الدول الاوروبيه كلها تقريبا، اللي غالبيتها بدا كيمشي يعني الاجباريه التلقيح، الفرض الجواز الصحي وحوايج بحال هادي، وكاين منها اللي مشى الاغلاق والعوده للحجر الصحي بسبب هذه الموجه من طبيعه الحال الاخرى اللي كتضرب اوروبا، لان غالبيه الدول الاوروبيه دابا كتعرف ارتفاع في عدد الاصابات، والناس كتتكلم، ماشي غير الناس، يعني الدول كتتكلم على الموجه او موجه جديده من الوباء. صحيح في اسبانيا باقيه ما كايناش بشكل كبير ولله الحمد حتى لهذه الساعه، ولكن دول واحده اخرى راها بدات كتعيش موجه جديده من الوباء، الشيء اللي مخلي ان كافه الاجراءات يعني مطروحه على الطاوله. وكاينه دول اللي بدات الاغلاق، وكاينه دول اللي بدات بالفرض ولا اجباريه التلقيح، وفي الغالب غالبيه الدول الاوروبيه غيمشيو لاجباريه التلقيح. علاش الاخوان؟ لان تبين لان 90% ما بين 80 90% من الناس اللي كيدخلوا للمستشفيات هما الناس اللي ما ملقحينش رغم الارتفاع ديال الاصابات، فاللي كيمشيو للسبيطارات هما الناس اللي ما دايرينش التلقيح. وهذا الشيء هذا كيبين او لا يوحي على ان غالبيه الدول غتمشي لهذه القضيه ديال اجباريه التلقيح، زائد يعني باقي الاجراءات الاخرى، لكنه كاينه دول اللي رجعات للاغلاق، اللي هذا الشيء هذا كله غنطرقوا ليه في هذا الفيديو. الاخوان تابعوا حتى الاخير. مرحبا بالناس اللي انضموا جداد، شكرا بزاف على الدعم والتشجيع ديالكم، الاشتراك، نكبروا هذه العائله، تعمل فائده على الجميع، ونتبادلوا معلومات مع بعضنا. لايك للفيديو وبالخصوص البارطاج باش توصل المعلومه لاكبر عدد ممكن من الناس. قبل ما نشارك معكم الخبر الاخوان اللي كيبين اجباريه التلقيح او فرض التلقيح على فئه من الجاليه في احدى الدول الاوروبيه ومنه الموضوع بشكل عام، بغيت غير نقول لكم على ان بالنسبه لواحد الجديد كاين في القضيه ديال الناس اللي كانوا هربوا من الطائره اللي كانت نزلات في مايوركا اضطراريا، لان واحد من الركاب دار راسو مريض، و يعني شدوا 16 باقيين 9 هاربين. اللي واقع دابا هو انه القاضي ولا المحكمه رفضات تمتيعهم بالسراح بالكفاله، يعني يخلصوا الكفاله ويتابعوا في حالات سراح، يتحاكموا في حالات سراح. فالمره الثانيه القاضي رفض لهم هذا الطلب، وغيتابعوا دائما في حالات اعتقال. نذكركم ان المدعي العام طالب 8 سنين، هي عقوبه قاسيه نوعا ما، ولكن حتى الضرر اللي تسبب فيه هذا الحادث كان كبير، لان المطار تسد 4 سوايع تقريبا، وتضروا منه الشركات ديال الطيران من طبيعه الحال. فندوزوا الاخوان الموضوع ديالنا اللي هو الفرض ديال التلقيح ولا اجباريه التلقيح على فئه من الجاليه في احدى الدول الاوروبيه. غادي نمشيو في الخبر ومنه غادي نعرفوا اش اللي كاين، ومنه ندوزو نتكلموا على يعني على الاجراءات اللي بدات كتاخذها الدول الاوروبيه وعلى الوضعيه الوبائيه المقلقه في اوروبا. واحد التعليق جاني اثار انتباهي ديال واحد الانسان ولا انسانه ما عرفتش، قال لي على انه كتخلعوا الناس، وحنا ماشي كنخلعوا الناس، حنا فقط كنقولوا لك اشنو اللي كاين، يعني حنا كندوزوا لك داك الشيء اللي واقع. والا تبعتي الاخبار من اي مصدر بغيتي راك غادي تلقى نفس الشيء. فاكيد ان اوروبا جميع الدول فيها المنحنيات ديال الاصابات فيها في ارتفاع، وهذا كيبين على تعرضها يعني الموجه واحده اخرى من الوباء. علاش كنتكلموا على هذا الموضوع؟ لانه من طبيعه الحال كيهم الناس ديال الجاليه، من الناحيه ديال الاجراءات اللي كتتخذها البلدان اللي كيعيشوا فيها، ومن ناحيه واحده اخرى حتى الاجراءات اللي غياخذها المغرب ولا اللي غادي يمكن يتخذها المغرب ضد في حق هاد الناس اللي غادي يجيو من هاد البلدان. وخير دليل على ذلك هو هذا الاجراء هذا اللي باقي قيد الجدل، اللي باقي داير يعني داير الصداع لحد الساعه، ديال الحرمان ديال الناس اللي ما ملقحينش من الدخول المغرب. فيعني الاجراءات طبيعي انها تتاخذ حتى من عند المغرب الى يعني تبين ان البلدان فيها يعني الفيروس بشكل كبير. وكلكم كتشوفوا على انه مثلا اللوائح الالف وباء والادراج ديال المانيا، لانها كتعرض لموجه واحده اخرى والاصابات فيها طالعه بزاف. و يعني الموضوع كيهمنا بشكل عام، كيهم الناس ديال الجاليه. هذا علاش كنحاولوا يعني نحطوا او ننقلوا الصوره للناس المتابعين ديال هذه القناه هذه،
المتواضعة. نمشيو في الخبر ومنو نتكلموا على الموضوع بشكل عام. فرضت السلطات البلجيكية إلزامية التلقيح ضد وباء كوفيد-19 على أبناء الجالية المغربية من العاملين بقطاع الرعاية الصحية ببلجيكا، على أن يتم إنهاء عقد عمل أي موظف من فرق الرعاية الصحية لم يتم تطعيمه في الفترة من فاتح يناير 2022 وحتى فاتح أبريل 2022. السلطات البلجيكية كتفرض التلقيح على الناس، كنظن ما غتكونش فرضها غير على الناس ديال الجاليه، غتكون فرضها على كاع الناس اللي كيخدموا في القطاع الصحي. غير هو الخبر تكلم من طبيعه الحال على الناس ديال الجاليه. فاعطاتهم مهله السلطات البلجيكيه ما بين يناير 2022 وابريل، يعني شهر 4 كيخصهم يكونوا داروا التلقيح. الا ما داروش التلقيح غادي يطردوا من العمل ديالهم، اللي هو يعني الناس اللي كيخدموا في القطاع الصحي بشكل عام، كل ما كيتعلق بالرعايه الصحيه، ولو غير في يعني المساعدين والمساعدات. فهذا الاخوان كيبين علاش انا قلت نتشارك معكم الخبر، باش ندوز منه نتكلموا على الاجراءات اللي غاديه لها الدول الاوروبيه. هذا كيبين الاخوان على انه في الغالب غالبية الدول الأوروبية غادي تمشي بهذا النهج هذا، بإجبارية التلقيح على الفئات، فئة بفئة. دابا اليوم على الناس العاملين في قطاع الصحة والرعاية الصحية، ممكن غدا يولي إجباري التلقيح على فئات عمرية، وممكن يولي من بعده إجباري على الناس اللي كيخدموا في بعض القطاعات الحيوية، ومنه يولي إجباري على مثلا التلاميذ وحوايج بحال هذه. هادشي اش كيبين لأن الدول غادية لهذه القضية هذه ديال إجبارية التلقيح في أوروبا. وهذا الشيء الإخوان راجع لأنه في كاع الدول تبين أن ما بين 80 و 90% من الناس اللي كيدخلوا للسبيطارات بسبب المرض هما الناس اللي ما ملقحينش، هما الناس اللي ما دايرينش التلقيح. فإذا يعني هذه القضية هذه باقية شوية بعيدة، ماشي بعيدة، باقية غامضة، ولكن غالبا الدول غادي تمشي لهذه القضيه ديال اجباريه التلقيح. هذا غير راي شخصي ديالي انا. فاذا الاخوان نكملوا الخبر ومن بعد ندوزوا يعني على الوضعيه الوبائيه في اوروبا. جاء ذلك إثر اتفاق بعد مشاورات وجدالات مستفيضة مع شركاء التحالف الفيدرالي فيما سيتعينوا على شغيلة الرعاية غير الملقحين الخضوع لاختبارات فحص متواصلة وسيمكنهم مواصلة العمل إلى ما تم مارس 2022. في المقابل سيتم توقيف الرافدين وإحالتهم ضمن اللوائح العاطلين مؤقتا، يعني أن الناس اللي باقيين ما دايرينش التلقيح غادي يبقاو متبعينهم، يعني مرة يديروا لهم اختبارات ديال البي سي ار حوايج بحال هذه حتى النهايه ديال مارس. ولكن بحلول فاتح ابريل اللي رافض انه يدير التلقيح خصو او غادي يطردوه من العمل ويدوزوه اللوائح ديال العاطلين عن العمل مؤقتا، يعني مؤقتا. فهذا الشيء اللي كاين الاخوان. اذا هذا الشيء كيبين على ان كما قلنا العالم غادي يمشي لهذه القضيه ديال اجباريه التلقيح. ونذكركم الإخوان على أن الوضعية الوبائية في أوروبا جميع البلدان كتعرف ارتفاع في عدد حالات الإصابة. لحد الساعة هذه الموجة هذه الجديدة بقى ما قيساش إسبانيا، مازالت ما فيهاش الإصابات بشكل كبير، ولكن المنحنى غادي طالع. ولات دابا كتزاد فيه ما بين 20 و 30 نقطة لكل 100 ألف نسمة، يعني ما بين 20 و 30 حالة إصابة جديدة لكل 100 ألف نسمة في 24 ساعة. ولكن دول واحدة أخرى راها مشات بعيد وفرضات إجراءات ومنها الإغلاق التام في النمسا مثلا. وفي ألمانيا يعني كتعرض لموجة واحدة أخرى ديال الوباء، ويعني صعيبة. عدد الإصابات الألمانية كتسجل أكثر من 50 ألف إصابة في اليوم. هولندا كذلك كتسجل أكثر من 17 ألف إصابة في اليوم في بلد اللي السكان دياله هو 17 مليون ديال الناس. وفرنسا كذلك المنحنى غادي طالع فيها، باقي ما عندهاش إصابات كثير بزاف فرنسا، ولكن المنحنى غادي طالع بشكل مقلق. وأستراليا حتى هي ولو أنها ماشي في أوروبا، يعني الوضعيه فيها جد مقلقه. وهذا الشيء كيبين ان كاينه موجه اخرى من الوباء، والدول غاديه للاجراءات الاخوان، غاديه للاجراءات. هذا ماشي كنخلعكم، ولكن ولا بدا ما خصنا نبقاو على اطلاع من هذا الشيء، ولا بدا
كما قلنا كيهمنا من ناحيه البلدان اللي كنعيشوا فيها والاجراءات اللي غتاخذ اللي غادي تتخذها، ومن ناحيه واحده اخرى الاجراءات اللي غيتخذها المغرب في حق الناس اللي غادي يسافروا ليه من من هاد يعني اللي غيسافروا ليه من هاد البلدان. لان اي بلاد تبين ان الوضعيه الوبائيه فيها ما مزياناش، راه من طبيعه الحال الناس اللي غيمشيو منها راه غادي يخضعوا او لا غادي تفرض عليهم اجراءات اللي بغاو يمشيو للمغرب. هذا علاش قلنا نتبعوا الموضوع. فما دام كاينه موجه واحده اخرى نتبعوا الاخوان هذا الموضوع هذا، نبقاو على اطلاع منه. الاكيد ان في اوروبا كاين دول اللي الوضع فيها مقلق بحال اللي ذكرنا المانيا، هولندا، بلجيكا فرضات اجراءات حتى هي وحده اخرى وكتعرف تظاهرات، وحتى في فرنسا كاينه تظاهرات. المهم القضيه بدات يعني كما كتبدا في كاع الموجات اللي سبقوا بشويه بشويه، حتى يعني حتى كتبدا تفرض الاجراءات باش يخفوا من عدد الاصابات. هادشي اللي كاين الاخوان في هذا الفيديو هذا. نتمنى اني نكون قلت لكم معلومه بشكل صحيح. اي حاجه جديده غادي ننقلها لكم، وكذلك غادي نتبعوا الموضوع. تبقوا على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله، والسلام عليكم.